ماذا يفعل الطيار في حال تعطل جهاز اتصال الطيارة بالرادار أو برج مراقبة أو جهاز الراديو؟ أول شيء يسويه الطيار يتبع آخر تعليمات برج المراقبة أو الرادار بالاحتفاظ بالسرعة، سرعة الطيارة واتجاه الطيارة وارتفاع الطيارة. والطيارة فيها جهاز ترانسبوندر، جهاز تعريف الطيارة على الرادار وبرج المراقبة واتجاه الطيارة وارتفاع الطيارة، ويحتوي على رقم لتعريف الطيارة. في حال الرحلات المرئية اللي يستطيع الطيار التحكم بالطائرة بالرؤية الخارجية، ينتظر إشارة من برج المراقبة نفس هذه الإشارة الخضراء، ويقدر يهبط بالطيارة في المطار بسلامة. وفي حال الرحلات الغير مرئية اللي تعتمد على الأجهزة أو الجاجات في الطيارة للتحكم بالطيارة، تعتمد على نظام الهبوط في الخارطة عند الطيار الخاص بالمطار المعين، وتنزل على حسب التعليمات اللي في الخارطة. والرادار أو برج المراقبة بيوجه باقي الطيارات لاتجاهات أخرى، ويفضي لك الجو وتقدر تنزل الطيارة بسلامة.